بكل صراحة ما هداش. الفنان هنا في الجزائر راهو يعمل في هذا العمل على خاطر يحب الفن هذا، يحبوا، لو كان تجيش يحبوا ما يديروا شيء. اما باش تقول لي انت يقدر يعيش بالعمل اللي راهو يديرو، ما يقدرش.